الله يسعد لي مساكم وصباحكم يا اساطير. مثل ما طلبتوا منا كرمال الفيديو الحساسية وبالعربي، هاي نزلنا لكم فيديو حساسية وبالعربي وكل التفاصيل بالفيديو. هون ال control اللي بلعب فيه انا، 4 اصابع جايروسكوب. طبعا كل واحد بحط الطريقة اللي بتريحه، بس انا عم صوركم ال control واللي بتشوفوه. هلا حنفوت نكبس على الطور ال battle royale، okay، ومنفوت ومنحط كل شغلة مثل ما انا حاططها. اعملوا screenshot لكل وحدة وشوفوها، واي سؤال بدكم اياه ما عارفين هيدي الميزة شو بتعمل اكتبوا لي بالكومنتات وبجاوبكم شو بتعمل الميزة. واهم شي في هلا ميزة تحت هي اللي طبعا اللي ما بيعرف مقدار الضرر، هاي ضروري تفعلوها لتشوفوا لما تقوصوا على الخصم تعرفوا قد ايه عملتوا ضرر فيه، لتعرفوا اذا تعملوا push عليه ولا لا حسب دمه. واي ميزات ما عارفينها كمان اسألوني عنها، بحط لكم تحت بالكومنتات. حاترككم بالفيديو، مشاهدة ممتعة. ما تنسونا من ال like وال subscribe وتشيرونا الفيديو للناس اللي ما بتعرف او في اشياء ما بتعرفها عن الحساسية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.